حلو الفلة، تابلو حلو كثير، برافو. أنيس، يعني اللي شفته هو عبارة عن واحد مبسوط فرحان. غنية ما بدها فرح، غنية بدها attitude بالمغنى، بدها facial expression، يعني بطريقة You make me feel like عم تغني مع ضحكي، عم اكثر من هيك، مش هيك عم تغني You make me feel هيك بتكون. بدك يكون عندك attitude بالمغنى حبيبي. سافق ضحكي على وجهك كل الوقت، ما فهمتها. هذا نوع من يعني شو ما بدي لك اياها، يعني بدي لك اياها مثل ما هي. You're too mellow for the song. عم بتغني You make me feel like، عم تطرب بخيي You make me feel like، هيك بدك تغني، تشد هالرخونه. خيي انت بترقص، عندك عصب ونون عصب. وين واحد يكون aggressive خيي بالمغنى؟ No attitude، out of tempo، ما عندك tempo يا خيي. خيي بترقص وما عندك tempo، كيف هي؟ مش عم بفهمها يا خيي. انفصام. بدك تعمل show، حابب، مبين انه بدك تعمل شيء، بس مش عم بيزبط معك انيس. We're not getting the message، no character، ما في character. يعني غنية بدها يعني اجت هي عم ترقص معك البنت اللي شعرها احمر، عملت حركة حلوة، يعني شوية تمثيل انيس. You need more to be in the song, act, feel the song يا اخي، حسها. There's يعني في words، في كلام كثير قوي عم يصير، في نص كثير قوي. سيف عاملين scène تقتل وراك، helicopter و dancers، look كثير حلو، Puff Daddy على مدري كيف، ما غريب، حلو كثير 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 لذيذ. بس انت مش لذيذ، انت طالع من الكادر، انت طالع يعني احلى شيء الفلة تبعك، يعني حسيت فيك وتفليت، نبشت عليك. ما انا اللي بدي اقوله انيس، no مطرب تطلع بعيونه بتلاقي في فراغ. Eyes is the mirror of the soul، صح؟ The mirror، يعني انا بقدر بعرفك اذا عم تكذب، اذا مبسوط، اذا فرحان، من عيونك. كلنا نقفر بعضنا من عيوننا، مزبوط؟ تحب الانسان من عينه، من عيونه، من الكاريزما تبعه. اول شيء بتشوفه بعيونه. بشوف بعيونك فراغ فراغ فراغ، بتطلع بعيونك. Please يا ريت ما بقى اذا بنقدر نعيدها، بدي بس تركزوا بس على عيونه. انا ما بقدر اركز على، اذا بعمل دينية بطلع بعيونك بعرف انه عم تغني برا وانه منك مرتاح، you're not in the scene. جرب حط لورا reverse، جرب اذا ما زبطت ايه يعني شوي fast forward، بس please طلعوا بعيونه، ركزوا على عيونه بس. لا لا بال forward. لا لا رجع بال fast forward مش بال skip. ما علي، قرب، ارجع قرب. ما علي، بدي اوقف على نقطة كثير مهمة، انه انيس عم بجرب يعمل شيء، برافو. ما وصلني هذا الشيء لانه عيونك خيي مبين زلمة ضياع. طلع بعيونه، طلع بعيونه، خلص okay هي play. طلع بعيونه بس. ضحكي ما لها معنى اغنية. هيدي البسمة يا انيس out of concept، برات الكادر. طلع بعيونك. Attitude اكثر، يعني ليك بحسك جاي بدك تفوت فيها وما بتفوت، بحسك بدك تفوت بال character وما بتفوت فيه. ليك طلع بحس حالك مرات رح تفوت عليها، رح تفرجيني هيدا ال character اللي فيك ال tough، وبيرجع بيروح. ليه؟ بترجع مرخي مرخي ماريونيت، يعني محركينك. قال لك ارقص هيك هادي، عم ترقص هيك، قال لك اعمل هيك عم تعمل، بس ما عم بتحسها. You can make us خيي هيك هون الميكرو هيك، طلع بالكاميرا، طلع بالناس هيك. You can make me sing it.